السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اليوم باش نعاود نحكي لكم على الحسابات النائمة ولا الحسابات اللي فيها فلوس واللي ما تمستش لمدة 15 سنة. برشا ناس دخلت بعضها، انا هبط فيديو هو قانون المالية 2025 عدد 43. برشا ناس خايفة وكل شيء، واللي باش يجبد فلوسه خايف، واللي عنده وليد صغير درشو معناها، واللي يصبوا له في شهريته هو مش قاعد يجبد خايف. وهنا باش نمشيو للبنوك واللي هذا باش يجبد يشري. لا لا، اسمعني، انا نحب نقول لكم ما تخافوش. اول حاجة ما تخافوش، هما الحسابات اللي باش تتخذ مش باش تاخذها، راهو باش يتحولوا للخزينه العامة نتاع الدولة، ومن بعد انت راك تنجم تعرف فيهم. تبعني مليح، باي حساب، اي نوع نتاع حساب بنكي اللي راهو ما تمسش لمدة 15 سنة، OK؟ اللي ما تمسش لمدة 15 سنة، باهي، يعني معناها ما تصبش فيه فلوس، ما تصبتش فيه شهرية، ولا ما تجبدش منه فلوس، OK؟ اي حساب بنكي، OK، باهي. اي حساب واحد عنده des actions في البورصة، زاد كيف كيف 15 سنة ما زادش شرى des actions، ما باعش، ما عملش، كيف كيف زاد هذاك باش يدخلوا. والا واحد عنده حساب في l'assurance، كيف كيف زاد هذاك 15 سنة ما صبش فيه فلوس ولا ما جبدهمش ولا ما قامش عليه عملية. نحكيو على الحسابات اللي فيها فلوس باش يتحولوا في بلاصة انهم باش يقعدوا في البنوك، باش يتحولوا للخزينه العامة. به وانت من بعد كان مازلت معناها حساب موجود وكل شيء، راهو حسابك تنجم تمشي من بعد عندك 15 سنة اخرين باش تمشي للخزينه العامة تطالب في فلوسك، يرجعوا لك فليساتك، ما عندك حتى مشكل. ما تخافوش، ما تعملوش شوشرة. راهو انا نحكي على الحسابات النائمة اللي ما تصبش فيها فلوس ولا ما تحولش فيها حتى شيء ولا ما تجبدش فيها فلوس. هنا واحد جميلة باش يتحولوا الكل، اما انت راهو باقي عندك 15 سنة باش تطلب تقول انا راهو هذوما فليساتي ما مسيتهمش كذا، رجع لي فليساتي. ان شاء الله نكون وضحت لكم، معناها ما تخافوش، يعني مش باش تاخذهم الدولة كيما هكا قاعد الناس خايفة، مش اللي عنده قاعد يصب بركة راهو هذاك بركة اللي يصب مش قاعد يجبد. لا، نحكيو اللي لا صب لا جبد لا عمل حتى عملية في الحسابات البنكية، والا اللي عنده des actions في البورصة، والا في الحسابات نتاع les assurances. Donc ان شاء الله نكون وضحت لكم بالكدا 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 بالكدا، وما تخافوش، وراهو مازال عندكم زاد 15 سنة اخرين باش تطلبوه من عند الدولة باذن الله العلي القدير. ما تخافوش، ما فما حتى مشكل، ولا هوكا ما عندك حتى مشكل، ما فماش حتى خوف لا باش تاخذهم الدولة لا شيء كيما قاعد يتقال.